مساء النور البنات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وتكونوا بتمام الصحه والعافيه. ومرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد اللي هو عباره عن فلوق او خريجه مع العائله. كيف ديما كندير معكم هكا مره خرجات كنبدلوا الروتين ديال الدار وديال الطبخ وداك الشيء. بما اننا في العطله قررت اننا قلت علاش لا نشارك معكم هذا الفيديو خفيف ظريف، ونتمنى تستمتعوا به وتستمتعوا بهذا الجو كيف ما كتشوفوا في الفيديو اللي هو رائع الصراحه. واخا نقصنا الشتاء، الله يرحمنا ان شاء الله بالشتاء ديال النفع وديال الرحمه يا ربي. كيف ما شفتوا الجو غزال ديال الربيع، واخا رحنا في فصل الشتاء. كان هذا النهار زوين بزاف والسما صاحيه ويعني الجو دافي، يعني واحد الجو الصراحه ما تسخاوش يعني تمشيو للدار وتخليو الطبيعه بحال هكا برا. الهواء نقي بزاف. هنايا كنا في كاف. الصراحه شاركت معكم فلوق ديال الكاف شحال من مره، ولكن هذه المره هذه بالذات شاركت معكم لقطات مختلفه تماما. نتمنى انكم تستمتعوا معايا بهذا الفيديو هذا، ونخليكم حتى الاخير. وما تنساوش تدعموني بلي لايك والاشتراك في القناه الى جات على خاطركم، وشكرا لكم وفرجه ممتعه. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير. نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله للأرواح نور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي،
وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير. ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور. وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور. وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير. نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب